في أعماق الجنوب الجزائري بين الرمال والصخور النائمة منذ الأزل تختبئ كثير من الأسرار التي بدأت تتكشف. جبال الهوكار الرهيبة ليست مجرد حجارة وصمت عتيق، بل كنوز نادرة قد تغير مستقبل الجزائر والعالم. لقد أعلنت الحكومة الجزائرية مؤخرا اكتشاف مخزون استراتيجي من 4 معادن نادرة تتصارع عليها الدول الكبرى الآن نظرا لأهميتها القصوى في صناعات المستقبل. فماذا عن الهوكار الرهيب وكنوزه ال4 الخفية؟ هذا الفيديو الحصري يكشف التفاصيل. أهلا ومرحبا بكم وكل التحية لحضرتكم. بامتداد ولاية تمن راست في أقصى الجنوب الشرقي للجزائر تتواصل الصخور العجيبة لسلسلة جبال الهوكار، وهي سلسلة جبلية بركانية المنشأ تتجاوز مساحتها الإجمالية 500,000 كيلو متر مربع، أي ما يزيد عن مساحة كثير من دول العالم. يخترقها الممر الأجمل في العالم، وهو ممر الأسكرام الذي يشهد أروع شروق وغروب يومي للشمس، ويعلوها أعلى قمة في الجزائر وهي قمة تهاد التي يتراوح ارتفاعها ما بين 2908 إلى 3003 مترا. مناخها قاري حار في الصيف وبارد إلى متجمد في ليالي الشتاء. استوطنتها عديد من أنواع الحيوانات البرية النادرة المهددة بالانقراض، من بينها الفهد الهوكاري وغزال دوركاس والأروي متسلق الجبال. وتشتهر الهوكار بالجداريات والرسوم الأثرية والنقوش الصخرية القديمة التي توثق حياة الإنسان في عصور ما قبل التاريخ، وهي تصنف باعتبارها ثاني أكبر متنزه وحديقة وطنية في الجزائر. ولأهميتها الثقافية والتاريخية وضعتها منظمة الأمم المتحدة للتربية والثقافة والعلوم يونسكو في قائمة التراث العالمي الذي يحظى بالحماية القصوى. ومن أبرز ما يميز جبال الهوكار امتدادات عروقها الصخرية التي تحتفظ بكنوز نادرة ومعادن نفيسة كما سنبين بعد قليل. ويغلب على هذه العروق الصهارة المتجمدة من البازلت والمغمى، وتفيد نتائج أبحاث ودراسات علمية حديثة مدعومة بتحليل عينات صخرية وصور وبيانات بثتها أقمار الاستشعار عن بعد أن القشرة الأرضية في الهوكار تحتوي على واحدة من أغنى التكوينات والرواسب المعدنية ذات النقاء العالي، ليس على المستوى الجزائري وكفى، بل وفي عموم القارة الإفريقية. وهي متخامة بأنواع عديدة من الأتربة النادرة والفريدة التي يمكن للجزائر أن تعول عليها للولوج إلى مستقبل اقتصادي أفضل بعيدا عن ريع النفط والغاز، وكذلك في قيام ثورة تعدينية متكاملة في الصناعات الاستراتيجية. وكانت شركات التنقيب الوطنية قد بدأت فعليا في استخراج بعض كنوز الهوكار، إلى جانب زيادة الاهتمام العالمي الذي تصاعد مؤخرا، حيث توافدت البعثات العلمية الدولية وعديد من شركات التنقيب العالمية إلى الجنوب الجزائري، بعضها يستخدم صور الأقمار الصناعية وتقنيات الاستشعار الطيفي لاكتشاف التكوينات المعدنية تحت الأرض. وحتى ناسا وسعت في دراستها للهوكار وما يطرأ على تضاريسه من تحولات غير مسبوقة.
وكأنه يلفظ ما في جوفه من خفايا وأسرار. وقد بررت ناسا اهتمامها هذا بالقول أن الطبيعة البركانية للهجار ورسوبياته الفريدة تشبه إلى حد كبير تضاريس ورسوبيات كوكب المريخ. وبحسب غير واحد من كبار الباحثين فإن هذا الاهتمام المتزايد ليس مجرد صدفة، فالعالم صار يعرف الآن أن عروق الهجار تخفي واحدة من أعظم الثروات المعدنية على سطح كوكبنا الأرضي. لقد بدأ الهجار الرهيب يبوح بغيض من فيض كنوزه المدفونة منذ ملايين السنين، والتي صنفها العلماء ضمن 3 فئات أساسية، هي العناصر الأرضية النادرة التي تضاعفت أهميتها الصناعية والاستراتيجية في الآونة الأخيرة. ظهر ذلك جليا في الصراع الصيني الأمريكي المعلن للاستحواذ عليها. المعادن المشعة، ومن أمثلتها اليورانيوم والراديوم والرادون. المعادن الثمينة، ومنها الألماس والذهب والفضة. وفي إطار استراتيجية الدولة وتوصيات الرئيس تبون، تتجه الجزائر حاليا نحو التوسع في الاستثمار الأمثل لهذه الثروة المعدنية الكبيرة، التي صار ينظر إليها باعتبارها قاطرة اقتصاد الجزائر نحو مستقبل أفضل. وكان قد كشف النقاب مؤخرا عن 4 أنواع من الكنوز المعدنية النادرة الكامنة في عروق الهجار. أولها الولفرام، وهو خام معدني نادر ويعتبر الأصل الطبيعي للتنغستين. مكمنه الأرضي في عروق الكوارتز والبيجماتايت. لونه رمادي يميل إلى الفضي، يتسم بدرجة انصهار عالية جدا، تصنف بالأعلى بين جميع المعادن النقية. مقاوم للحرارة بشكل استثنائي، من أصلب المعادن وأكثرها مقاومة للكسر، وهو أقوى بكثير من الفولاذ، كما أنه من أكثر المعادن كثافة على وجه الأرض. تتركز كل استخداماته في صناعة خيوط المصابيح الكهربائية وصناعة سبائك الفولاذ لزيادة متانتها وقوة صلابتها، وكذلك يدخل في صناعة الآلات والأدوات الحادة، وينتقل إلى عديد من الصناعات الفضائية سواء المدنية أو العسكرية، حيث يعول عليه في تصنيع أجزاء من محركات الصواريخ ومركبات الاستكشاف الفضائي والطائرات الحديثة، وأيضا في أجهزة التشويش والاستشعار عن بعد. وتمتد تطبيقاته إلى صناعة القوالب والآليات المقاومة للتآكل. والمعدن الثاني المكتشف حديثا في الهجار والذي يصنف ضمن المعادن الاستراتيجية النادرة هو معدن التنتالوم، الذي يتشارك مع سابقه في كثير من الخصائص والمواصفات، من حيث اللون الذي يتراوح بين الرمادي والفضي اللامع، وارتفاع مستوى كثافته، ودرجة مقاومته العالية جدا للتآكل في درجات الحرارة العادية وبمعظم الأوساط الحمضية باستثناء حمض الهيدروفلوريك، وكذلك نقطة انصهاره المرتفعة جدا. وبرغم صلابته إلا أنه سهل السحب والتشكل عند درجة حرارة الغرفة، وهو يتميز باتساع نطاق استخداماته في الصناعات الإلكترونية المتقدمة، وبخاصة في المجال العسكري، مما جعل البعض يطلقون عليه اسم معدن الحرب. فهو مكون رئيس في صناعات المكثفات ومعدات الحرب الكهرومغناطيسية والذخائر الحرارية. أما المعدن الثالث الذي ثبت احتفاظ رواسب الهجار بمخزون معتبر منه فهو النيوبيوم. يصنف ضمن الفلزات الانتقالية،
يكمن عادة في الطبيعة مصاحبا للكولومبيت والبيروكلور والتنتاليت، يتسم بكل الخصائص والمواصفات التي تتواجد في سابقيه، فهو فضي رمادي متين ومقاوم للتآكل، قابل للطرق والسحب، موصل فائق في درجات الحرارة المنخفضة، ذو طيف واسع من التطبيقات والصناعات المتقدمة مثل المفاعلات النووية والمحركات النفاثة وأنابيب نقل الغاز وتحسين مواصفات سبائك الفولاذ. كما يدخل في العديد من التطبيقات الطبية كأجهزة الأشعة والتصوير بالرنين المغناطيسي والتعويضات الجراحية. ورابع المعادن الاستراتيجية المحفوظة في مكمنها الطبيعي في الهجار هو معدن البريليوم، المطلوب عالميا بأي ثمن نظرا لأهميته في الصناعات المتقدمة، وهو يتواجد عادة مع البريترانديت والبريل، لونه رمادي فضي، ومن أبرز خصائصه الخفة التي تتفوق على الألمنيوم، وفي ذات الوقت المتانة التي تفوق قوة الفولاذ، درجة انصهاره مرتفعة، يتسم بالشفافية للأشعة السينية، وهو موصل ممتاز للكهرباء والحرارة. تتجاوز استخداماته الصناعات التقليدية حيث تمتد إلى عديد من الصناعات الحديثة، وبالأخص الإلكترونيات ذات الصلة الوثيقة بصناعة المركبات الفضائية والأقمار الاصطناعية، وكذلك يستخدم في الصناعات العسكرية كأنظمة الرادار وأجهزة الاستهداف والصواريخ ذات الدقة الفائقة، ويدخل في التطبيقات النووية والطبية وصناعة السيارات الكهربائية والهواتف ومعدات الاتصالات ومضارب الجولف، ويستخدم في تحسين خواص السبائك المعدنية وبخاصة النحاسية. تلك هي المعادن الأربعة النادرة التي لفظتها مؤخرا جبال الهكار الرهيبة في الجنوب الجزائري. إنها معادن استراتيجية تتصارع عليها الدول الصناعية الكبرى لأهميتها في الصناعات الحديثة، وما الصراع الصيني الأمريكي ببعيد. والسؤال الذي يفرض نفسه: هل تنجح الجزائر في تحقيق الاستثمار الأمثل لهذه المعادن التي احتفظت بها جبال الهكار لقرون عديدة خلت؟ من رأيي التعدين هو الحل وليس بيع الخام. شاركنا برأيك. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.